السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم شباب جريد 4 مع المنهج الجديد للترم الأول، ونتكلم بقى هنا عن فيديو الجرامر. هنا هنشرح في الفيديو ده فيديو مخصص ومفصل للجرامر فقط، زي ما احنا متعودين بنشرح اليونت الليسنز بتاعتها في فيديوز، كل ليسن في فيديو منفصل. زي ما خلصنا الليسنز وشرح كل درس في فيديو، هنشرح برضو الجرامر في فيديو لوحده ومنفصل. طيب هنبدأ يا شباب مع بعض النهارده مع جرامر يونت 3. يبقى النهارده يا شباب جريد 4 احنا بنتكلم عن يونت 3 والجرامر موجود فيها. هنا بقى يا شباب بنتكلم على المقارنات. لما اجي اعمل comparative، لما اجي اعمل مقارنه ما بين حاجتين او ما بين شيئين او ما بين شخصين او ما بين حيوانين، ما بين اي اتنين، خلاص كده يا شباب. هنا بقى بستخدم الصفه، يبقى بستخدم باستخدام او بعمل مقارنه باستخدام الادجكتيف، الصفه. هنا بقى يا شباب عندي الصفه ليها 4 انواع. الصفه الصغيره بضيف لها اي ار في اخر الكلمه، اي ار وبعدها كلمه ذان، خلاص كده. طب لو الصفه اخرها ايه بضيف لها ار بس واجيب بعدها كلمه ذان، خلاص كده يا شباب. طب لو الصفه اخرها واي، الواي دي وانا مغمض بحولها لاي واضيف بعدها الاي ار، يبقى تبقى اي اي ار وبعدها كلمه ذان. اخر حاجه بقى الصفه اللي بيكون فيها الحرف اللي قبل الاخير متحرك. ركز كويس جدا يا شباب، لو جاب لي صفه صغيره او كلمه صغيره الحرف اللي قبل الاخير حرف متحرك لازم اضاعف الاخير، الحرف الاخير قبل ما اضيف الاي ار لازم اخليه 2، خلاص. وهناخد امثله مع بعض على الكلام ده. تعالوا مع بعض على البورد يا شباب نشرح الكلام ده. احنا بنتكلم عن الجرامر الخاص بيونت 3 لجريد 4، واللي بيتكلم على المقارنات لما اجي اقارن ما بين حاجتين باستخدام الادجكتيف، الصفه. يبقى في النص بستخدم الصفه بتاعتي. طيب انا عندي الصفه دي زي ما احنا قلنا 4. انا الطبيعي ان انا بضيف للصفه ايه يا شباب؟ انا لما اجي اعمل مقارنه ما بين حاجتين بضيف للصفه في اخرها بضيف لها اي ار وبعدها كلمه ذان. يبقى انا التركايه بتاعتي والفيصل واللي بيخليني احل كلمه ذان، يبقى انا بص على الجمله اللي جابها لي، لو لقيت الجمله فيها كلمه ذان بجيب قبليها الصفه بضيف لها اي ار، خلاص كده يا شباب. طيب لو الصفه بقى اخرها ايه، كل اللي هعمله يا شباب ان انا هضيف بس حرف الار، هضيف الار بس وبرضه بعديها كلمة ذان، خلاص كده يا شباب. طيب بعد كده بقى لو عندي الصفة اخرها واي، لو الصفة اخرها واي بعمل ايه؟ الواي دي وانا مغمض بحولها لاي واضيف الاي ار، يبقى تبقى اي اي ار وبعدها كلمة ذان، خلاص كده يا شباب. طيب لو الصفة الاخيرة الحرف اللي قبل الاخير متحرك، خلاص كده بعمل ايه؟ بروح مضاعف الحرف الاخير. طيب ندي بقى امثلة على الكلام ده. انا عندي هنا زي كلمة tall هضيف لها ايه؟ هخليها taller than، خلاص كده. طب انا عندي كلمة small هتبقى smaller than، خلاص كده يا شباب. طب انا بتكلم عن الصفات القصيرة، الصفة القصيرة. يعني ايه يا شباب صفة قصيرة وصفة طويلة؟ الصفة القصيرة اللي هي بتاعت الدرس ده اللي هي بيكون فيها حرف متحرك واحد. لو جينا نبص على كل الادجكتيفز الصفات اللي احنا استخدمناها هنلاقي فيها حرف متحرك واحد بس، فعشان كده بنسميها قصيرة. ما بناخدش بالشكل ولا بشكلها، لا باخد بعدد الحروف. ابص على الكلمة لو فيها حرف متحرك واحد يبقى الكلمه دي قصيره او صغيره، فبالتالي بضيف لها في الاخر ايه؟ اي ار وبعد الاي ار ذان. طيب انا عندي هنا كلمه tall ما فيش فيها غير الاي، انا عندي هنا كلمه small ما فيش فيها غير الاي، فعشان كده ضفت ايه؟ اي ار، ضفت اي ار ذان. طيب عندي هنا الكلمات اللي اخرها اي زي الصفه اللي هي nice اخرها ايه، وعندي هنا سيف الكلمه اخرها ايه، فانا كل اللي بعمله ايه؟ بضيف لها الار بس، يبقى nicer than او safer than، او حتى كلمه wise اللي جت في الدرس ده اخليها wiser than، خلاص كده يا شباب. دول الصفات اللي اخرها ايه بضيف الار بس. ده بالصفات اللي اخرها واي. هنا بقى عندي كلمات كتيرة جدا اخرها واي زي كلمة healthy، خلاص كده healthy، زي كلمة easy، زي كلمة noisy، زي كلمة heavy، زي كلمة happy، خلاص. اي كلمات دي كلها اخرها واي، فانا كل اللي اعمله ايه؟ هحذف الواي واحولها لاي ار، يبقى دي هتبقى اي اي ار، دي هتبقى is year I E R، noisier I E R، have year I E R، happier
اي اي ار. فاي صفه اخرها واي بنحولها لاي، اخرها واي بنحولها لاي اي ار. نيجي بقى للقاعده دي اللي بنعمل فيها مضاعفه، اللي احنا بنضاعف الار، بنضاعف الحرف الاخير. زي عندي الصفه big، والصفه عندي هنا hot، والصفه thin. دول 3 صفات ما فيهمش غير حرف متحرك واحد وهو الحرف اللي قبل الاخير. فانا اتفقت يا شباب لما يكون الصفه الحرف اللي قبل الاخير متحرك بضاعف الحرف الاخير قبل ما ايه ما اعمل الاي ار. فانا دلوقتي هعمل ايه يا شباب؟ انا دلوقتي هنا عندي هعمل 2 جي واروح ضايف الاي ار عشان عندي هنا في اي. هنا هعمل تي واحده كمان وهضيف الاي ار عشان عندي هنا او. هنا هضاعف الان واضيف الاي ار عشان عندي هنا اي. فليه يا شباب انا عملت دبل؟ ليه ضاعفت الحرف الاخير؟ لان الحرف الاخير قبليه متحرك اللي هو الاي والاو والاي. فطالما الصفه قبل الاخير في حرف متحرك بضاعف الاخير واضيف الاي ار. فده بالنسبه للقاعده يا شباب بتاعه الاي ار ذان. واهم حاجه عندي كلمه ذان. كلمه ذان هي اللي بتحدد لي الاجابه. في ذان في اي ار. خلاص كده يا شباب؟ طب لو جاب لي الصفه كده زي ما هي وجاب لي بعدها اي كلمه بكتب انا ايه؟ ذان. ده القاعده بتاعتنا بتاعت الاي ار ذان، المقارنه ما بين حاجتين. يلا بينا نحل مع بعض ونتدرب عليها اكزامبلز. خلاص كده يا شباب؟ نجيب بقى الاكزامبلز بتاعتنا ونتدرب عليها. هنا مجموعه من التدريبات او من التمارين هنحلها مع بعض ونتدرب عليها عشان نفهمها. طيب عندنا اول جمله بيقول لي an elephant is big than. هنا عندي كلمه than واتفقنا طالما في than يبقى انا بضيف قبلها ايه؟ اي ار than. طب كلمه big الصفه دي صفه ايه؟ قصيره عشان فيها حرف متحرك واحد. طيب هنا قلنا الصفه اللي قبل الاخير حرف متحرك بعمل ايه؟ بضاعف الحرفين. فهنا كلمه big هنعمل ايه؟ هنعمل 2 جي وبعد كده اضيف الار فهتبقى bigger. an elephant is bigger than a hippo. ليه ضاعفت الحرف الاخير يا شباب؟ لان الحرف اللي قبل الاخير متحرك اللي هو الاي فلازم اعمل 2 جي. خلاص كده يا شباب؟ ناخد بالنا من الثلاث صفات دول، الصفه بيج والصفه ثين. خلاص كده يا شباب؟ بيج وثين والصفه هات. الثلاثه دول لازم اضاعف جي اي ار ان اي ار تي اي ار. الثلاثه دول مهمين جدا. طيب تاني واحده سلمى is older than. عندي كلمه than فاضيف للصفه اللي قبلها اي ار فهتبقى older than. طيب مجدي is tall than. عندي كلمة than فأضيف للصفة ER taller than. طيب camels are strong than goats. هنا عندي than فأضيف للصفة ER stronger than. خلاص كده يا شباب؟ طيب عندي milk is healthy than. اتفقنا هنا عندي كلمة than فأنا أضيف ال ER. طيب احنا اتفقنا تاني إن الواي الكلمة اللي آخرها واي بنحولها لإيه؟ لأي ER فهتبقى إيه يا شباب؟ هتبقى healthier. طيب بعد كده the river is cleaner than. احنا قلنا الصفه اللي اخرها er بجيب بعدها كلمه ايه؟ بجيب بعدها كلمه than. فهو هنا كاتبها لي than فبدل ما هي than هتبقى ايه؟ cleaner than. طيب today is hot than yesterday. هنا عندي كلمه than فانا هضيف er بس هنا عندي كلمه hot من الصفات دي قبليها متحرك فبضاعف التي فهتبقى hotter than. خلاص كده يا شباب؟ طيب turtles are than. هنا عندي كلمة than فاختار الصفة اللي فيها ايه؟ فيها اي ار. slower their life is than. عندي هنا في than فاختار الصفة اللي اخرها اي ار. happier the zoo is than. عندي هنا في than فاختار الصفة اللي اخرها اي ار فهتبقى safer. elephants are healthier. الكلمة اللي اخرها اي ار بنجيب بعدها اي than. اتمنى يا رب تكون القاعدة بتاعت الاي ار than المقارنات ما بين حاجتين او شخصين او شيئين مفهومة. نركز كويس جدا الصفة اخرها بقى اي ولا واي ولا هنضاعف الحرف الاخير. اتمنى يا رب تكون القاعده بقت سهله نتدرب عليها كتير يا شباب ونحل كتير عشان ندخل نص سنه واحنا موفقين. بالتوفيق واشوفكم على خير دايما يا رب. انا احمد صار and thank you so much.